Salam alaikum. Aujourd'hui, on va parler de notre cours, les angles particuliers, dédiés aux élèves de première année collège. أو بالأحرى غنتحدثوا على درس ديال الزوايا الخاصة وغادي نشوفوا المعطيات المتعلقة بهذا الدرس. Donc, en ce qui concerne notre cours, on va parler des angles adjacents, des angles complémentaires et supplémentaires, ainsi que les angles alternes et correspondants. Et aussi, on va parler des angles opposés par le sommet. Et finalement, on va voir quelques propriétés liées à ce type des angles. بما أننا في هذا الدرس غنتحدثوا على مجموعة ديال الزوايا فغنتحدثوا على الزوايا المتحادية أو الزاويتان المتحاديتان اللي كنسميوهم les angles adjacents وغنهضروا أيضا على الزوايا أو الزاويتان المتكاملتان والمتتامتان غنشوفوا شنو هما الزاويتان المتتامتان والمتكاملتان والخاصيات المرتبطة بها وأيضا غنتحدثوا على الزوايا المتبادلة داخليا والزوايا المتناظرة لأن alterne يعني متبادلة داخليا correspondant يعني متناظرتان وغنهضروا كذلك على الزوايا المتقابلة بالرأس qui sont les angles opposés par le sommet وأخيرا غنشوفوا الخاصيات المرتبطة بهذه الزوايا. Et on va commencer notre cours par ce que c'est que des angles adjacents. Donc la définition des angles adjacents, c'est la suivante. Deux angles sont dits adjacents lorsque ils ont le même sommet, ils ont un côté commun et ils sont de part et d'autre de ce côté. Donc en arabe on dit que انت كنقولوا بان زاويتين متحاديتين تبعوا معايا الشكل التالي فزاويتين متحاديتين فحسب التعريف فكنسميوهم زاويتين متحاديتين الا كان عندهم نفس الراس اللي هو هذا دونك سي لو ميم سومي اي ان كوتي كومون اذا كيكون عندهم واحد الضلع مشترك فكنعرفوا ان من العناصر المميزه لكل زاويه هي الراس والضلعين اذا هاد الضلعين ديال الزاويه الاولى وهاد الضلعين ديال الزاويه الثانيه اذا كنلاحظوا بان عندهم هاد الضلع اللي في الوسط فهو الضلع المشترك ثم اخيرا ils sont de part et d'autre de ce côté يعني فكل وحده فيهم كتكون في جهه مخالفه للاخرى بالنسبه لذاك الضلع يعني الا كان هذا هو الضلع المشترك فاحدى الزاويتين كتكون في الاعلى والاخرى كتكون في الاسفل يعني ما خصهمش يكونوا عندنا في نفس الجهه بالنسبه للزاويتين معا. اذا نواصل. هناك خاصيه مرتبطه بالزوايا المتحاديه او les angles adjacents c'est la suivante. Ces deux angles x o y et y o z sont adjacents alors x o z est égal à la somme de x o y plus اذا هنا زائد y o z. Prenons l'exemple suivant. إذا غنفهموا في المثال التالي فالخاصية كتقول لنا بأن كنلاحظوا بأن هاد الزاويتين بي أ سي مع الزاوية سي أ دي فهادو بجوج عبارة عن زاويتين اللي هما متحاديتين. علاش؟ لأن كما قلنا فعندهم نفس الرأس عندهم ضلع مشترك اللي هو السي وكل وحدة فيهم كتكون في جهة بالنسبة لذاك الضلع اللي هو السي. إذا الزاوية وحدة الفوق الأخرى كاينة في الأسفل. إذا لا بروبريتي شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا فمن كيكون عندنا هاد النوع ديال الزوايا فإلا خدينا هاد الزاوية الكبيرة اللي هي بي أ دي أو الزاوية بي أ دي فالقياس ديالها فما هو إلا مجموع هاتين الزاويتين المتحاديتين يعني إلا جمعنا هادوك جوج ديال الزوايا المتحادية فكنلقاوهم كيساويو هاد الزاوية الكبيرة سي بي أ دي. دونك إلا كانت عندنا الزاوية بي أ سي مثلا هي 26 درجة سي أ دي هي 17 وبغينا نحسبو قياس الزاوية بي أ دي فكنقولوا بما ان الزاويتين بي أ سي و سي أ دي متحاديتين دونك ils sont adjacents دونك لونغل اللي هي بي أ دي يعني الزاوية بي أ دي فكتساوي المجموع ديال الزاويتين المتحاديتين بي أ سي و سي أ دي وفي الاخير الى حسبناها بالتطبيق اللي هو عددي فغنحصلوا على العدد اللي هو او على القياس اللي هو 43 درجة بالنسبة للزاوية بي أ دي. سي بون. اذا هذا فيما يخص les angles qui sont adjacents. On va passer maintenant au deuxième type des angles. Donc ce sont les angles complémentaires et les angles supplémentaires. بالعربية كنقولوا الزاويتان المتتامتان والمتكاملتان. Donc complémentaire يعني متتامتان supplémentaire يعني متكاملتان. Donc qu'est-ce que c'est que des angles complémentaires? Donc deux angles sont dits complémentaires lorsque la somme de leurs mesures est égale à 90 degrés. Et deux angles sont dits supplémentaires lorsque
la somme de leurs mesures est égale à 180 degrés. شنو بغينا نقولوا هنا؟ فبغينا نقولوا tout simplement que يكون أو تكون زاويتان متتامتان إذا كان مجموع قياسيهما يساوي 90 درجة. يعني إلا خدينا القياس ديال واحد الزاوية مثلا اللي هي 60 درجة، فالزاوية اللي كنسميوها زاوية متتامة معها هي الزاوية اللي لازمنا لديك 90 كتعطينا 90، واللي هي بطبيعة الحال الزاوية 30 درجة. وهكذا بالنسبة لجميع الزوايا. إذا هنا ما كنشرطوش على الزاويتان أنهم يكونوا متحاديتان ولا شي شكل معين. المهم جوج الزوايا، وحده المجموع ديالهم خصها يعطينا 90 درجة. إلا عطانا 90 كنسميهم زاويتان متتامتان، يكونوا ادجاسون ولا ما يكونوش ادجاسون ما كيهمناش في هذا الحال. ندوز للنوع الثاني اللي هو لي سوبليمونتير، يعني زاويتان متكاملتان. امتى كنقولوا على زاويتان بانهم متكاملتان؟ سي تو سامبلومون من كيكون المجموع ديالهم كيعطينا 180 درجة. فردوا البال كنقولوا متتامتان الا كان المجموع ديالهم 90 درجة اللي هما كومبليمونتير، وكنقولوا متكاملتان اللي هما سوبليمونتير الا كان المجموع ديالهم كيعطينا 180 درجة. سي بون؟ جيسبر بيان كو زافي كومبري شنو بغينا نقصدوا هنا. ندوزو دابا للشكل الثالث ديال الزوايا اللي هما او اللي كنسميهم لي زونغل الترن انترن اي لي زونغل كوريسبوندون، يعني الزاويتين متبادلتان داخليا. الترن انترن، الترن يعني متبادلتان، انترن يعني داخليا، اي لي زونغل كوريسبوندون اللي هما الزاويتان المتناظرتان. فشنو كنقصدوا بهاد الزاويتين؟ هادشي اللي غنشوفو في هاد الفقره هادي. دونك deux droites coupées par une séquente forment avec cette séquente deux paires des angles alternes internes et quatre paires des angles correspondants. شنو بغينا نقولوا؟ فبغينا نقولوا هنا بان جوج ديال المستقيمين مع واحد القاطع لهم، يعني عندنا المستقيم دي والمستقيم دي بريم، وكاين واحد المستقيم دلتا اللي كيقطعهم لينا بجوج، فكيقطع دي في هذه النقطه وكيقطع دي بريم في هذه النقطه. دونك فين هما الزاويتين المتبادلين داخليا وفين هما المتناظرتان؟ دونك vous suivez. Deux angles sont alternes internes lorsqu'elles sont situées، يعني زاويتان تكونان متبادلتان داخليا إذا كانتا. الشرط الأول خاص يكونوا دو بار اي دوتر دو لا دروات دلتا، يعني خاص يكونوا في مكانين مختلفين بالنسبة للمستقيم دلتا. يعني هذا هو المستقيم دلتا، فكيحدد لنا جوج ديال الجهات، كيحدد لنا الجهة ديالو على اليمين والجهة على اليسار. إذا باش يكونوا بعدا الزاويتين نسميهم الترن انترن خاص تكون وحدة في اليمين وتكون الاخرى في اليسار. اذا هذا الشرط الاول. نشوفوا الشرط الثاني. La deuxième condition c'est que elles doivent être entre les droites des primes، يعني خص يكونوا بجوجهم بين المستقيمين دي و دي بريم، يعني خص يكونوا الداخل ديال هاد المستقيمين دي و دي بريم. وكتلاحظوهم في الشكل التالي، فعندنا هاد الزاويه هادي فكتواجد لينا على اليسار ديال دلتا، في اليسار ديال دلتا، وهاد الزاويه الثانيه كتواجد على اليمين ديال دلتا. اي اونكور هنا هاد الزاويه كتواجد الداخل ما بين المستقيم دي و دي بريم، وحتى هادي كتواجد ما بين دي و دي بريم. اذا هاد لي دو زونغل كنسميوهم زاويتين متبادلتين داخليين. وعندنا ايضا هاد المثال الثاني حتى هادو، فهادي كتواجد على اليمين ديال دلتا، هاد الاخرى كتواجد على اليسار، وكيتواجدوا بجوجهم بين المستقيمين دي و دي بريم. اذا فكنسميوهم زاويتين متبادلتين داخليين. Est-ce que vous avez compris? On va passer maintenant le deuxième type, les angles correspondants. Donc, deux angles sont correspondants lorsqu'ils sont situés. إذا زاويتان كنسميوهم متناظرتان إذا كانتا. الشرط الأول اللي خص يحققوه فهما d'un même côté de la droite delta. إذا هادو ماشي بحال الزاويتين المتبادلين داخلين، فباش نسميوهم متناظرتان خص يكونوا بجوجهم في نفس الجهة من المستقيم دلتا. دونك فو ماركي هاد المستقيم دلتا هذا اللي كيقطع لينا دي و دي بريم، فهاد الزاويه مع هادي كيتواجدوا لينا في نفس الجهه، بجوجهم كيتواجدوا لينا في اليمين ديال دلتا، ما كاينش شي وحده فيهم على اليسار. اذا هذا الشرط الاول، فالزاويتين خص يكونوا في لو ميم كوتي دو لا دروات دلتا او دو لا دروات سيكونت. نشوفوا الشرط الثاني سي كو لان اونتر لي دروات دي اي دي بريم اي لوتر على الاكستيريور، يعني خص تكون واحد الزاويه من بين دوك جوج ديال الزوايا، وحده خصها تكون بين المستقيمين دي و دي بريم، والاخرى خصها تكون خارج المستقيمين دي و دي بريم. دونك اي زاويتين اللي باش نسميهم متناظرتين فخص يكونوا زاويتين اللي كيتواجدوا لينا في نفس الجهه من المستقيم دلتا، هذا الشرط الاول. والشرط الثاني فخص تكون وحده بين المستقيمين دي و دي بريم، والاخرى خصها تكون
خارج المستقيمين دي و دي بريم. دونك هادو هما اللي كنسميوهم زاويتين متناظرتين، وهذا نموذج ثاني ديال هاد النوع ديال الزوايا. فهذه كتواجد خارج المستقيمين دي و دي بريم، هذه كتواجد بين المستقيمين دي و دي بريم، وبجوجهم كيتواجدوا لينا على اليسار ديال دلتا. اذا حتى هادو كنسميوهم زاويتين متناظرتين. دونك هادو هما اللي الزاويتين المتباينين داخليين والزاويتين المتناظرتان. On va passer maintenant au quatrième type أو النوع الأخير اللي عندنا في هذه الفقرة هذه. C'est ce qu'on appelle les angles opposés par le sommet، يعني الزاويتان المتقابلتان بالرأس. Donc qu'est-ce que c'est que deux angles opposés par le sommet? Donc deux angles opposés par le sommet sont deux angles qui ont le même sommet et dont les côtés sont dans le prolongement l'un de l'autre. يعني اش بغينا نقولوا هنا؟ فناخذ هذا المثال هذا، فالزاويتان باش يتسموا عندنا متقابلتان بالراس، كاين الشرط الاول خص يكون عندهم من نفس الراس اللي هو او في هذه الحاله، والشرط الثاني فهو ان دوك الضلعين ديال كل زاويه او كل ضلع من زاويه فيهم خص يكون كيشكل مع الضلع الاخر ديال الزاويه الاخرى مستقيم واحد. يعني كتلاحظوا هذا الضلع هذا ديال الزاويه الاولى اللي كاين على اليسار مع هذا الضلع اللي كاين بالنسبه للزاويه ديال اليمين، فإذا جمعناهم بجوج كيعطيونا مستقيم واحد. ونفس الشيء هذا الثاني هذا ديال الزاويه الاولى اللي كاين على اليسار، اذا زدنا ليه هذا الضلع ديال الزاويه اللي كاين على اليمين فكيشكلوا لنا نفس المستقيم. دونك هادو هما اللي كنسميوهم زاويتين متقابلتان بالراس. اذا هذا هو التعريف ديال زاويتين متقابلتان بالراس. On va passer maintenant les propriétés ديال هاد لي زونغل هادو. Donc on va commencer par les angles opposés par le sommet. Donc la propriété ديالهم الخاصيه ديال اللي كتميزهم سي كو les angles opposés par le sommet sont toujours égaux. اذا اي زاويتين اذا كانوا متقابلتان بالراس فهما دائما تكونان متقايستان. خذوا المثال التالي، ان هذه الزاويه بالزرق مع هذه متقابلتان بالراس، اذا فمباشره بما انهما متقابلتان بالراس حسب الخاصيه ديالنا فهاد الزاويتين كيكون عندهم نفس القياس. الا كانت هذه 20 درجه حتى هذه كتكون فيها 20 درجه. ونفس الشيء بالنسبه لهادو اللي بالاحمر، هاد الزاويه اللي بالاحمر مع هذه اللي بالاحمر فتا هما زاويتان متقابلتان بالراس، اذا حسب الخاصيه فهما زاويتان متقايستان معا. اذا الا كانت في هذه 60 درجه حتى هذه غتكون فيها 60 درجه. اذا هذه هي الخاصيه اللي كتميز الزوايا متقابله بالراس. نشوفوا دابا الخاصيات المرتبطه بالزاويتان المتباينتان داخليا. دونك لا بروبريتي si deux droites parallèles sont coupées par une séquente, alors les angles alternes internes du même paire sont égaux. اش بغات تقول لنا هذه الخاصيه؟ سي كو اذا شكل مستقيمان متوازيان، خذوا هذا المستقيم هذا مع هذا فهما مستقيمان متوازيان، مع هذا القاطع ديالهم اللي كيقطعون بجوج، هذا المستقيم القاطع كيقطع المستقيم الاول في هذه النقطه وكيقطع المستقيم الثاني في هذه النقطه. اذا هاد المستقيمان الا كانوا متوازيين وهذا القاطع ديالهم الا شكلوا لينا جوج الزوايا اللي هما متباينتين داخليا، كاين هذه اللي بالزرق مع هذه فهادو زاويتان متباينتين داخليا. Donc ils sont tous les deux à l'intérieur des deux droites parallèles et l'une à droite de delta ou de la séquente et la deuxième c'est à gauche de la séquente. Donc nécessairement selon la propriété كتقول لنا بان هاد الزاويتين بجوج متباينتين داخليا فهما متقايستان. ونفس الشيء بالنسبه لهاد الجوج هادو اللي بالاحمر حتى هما بما انهم متباينين داخليا فهم متقايسين. اذا امتى كنقولوا على زاويتين متباينتين داخليا بانهم متقايسين؟ ففقط الا كانوا دوك المستقيمين اللي كيشكلوهم متوازيين. وعقلوا عليها خص يكونوا الشرط الضروري خص يكونوا مستقيمان متوازيين، عاد نقولوا باللي دوك الزاويتين المتباينتين داخليا متقايستان. سي بون. ندوزو دابا الخاصيه العكسيه، لا بروبريتي، la deuxième propriété. Donc si deux droites coupées par une séquente font apparaître des angles alternes interégaux, alors ces deux droites sont parallèles. بمعنى بان العكس ديال هذه، يعني الا شفنا واحد جوج المستقيمين مع واحد القاطع ديالهم كيشكلوا لنا زوايا اللي هي متباينين داخليا، فالا مثلا درنا شي حساب معين ولقينا بان دوك الزاويتين المتباينتين داخليا متقايسين فمباشره كنستنتجوا ايضا بان دوك المستقيمين اللي كيشكلوهم فهما متوازيين. يعني العكس ديال هذه كنطلقوا من التوازي باش نبينوا بان الزاويتين المتباينتين داخليا متقايسين،
الاخرى فالعكس، كنطلقوا من القياس ديال الزاويتين او من التقايس ديال الزاويتين المتباينين داخليا باش نبينوا بها بان المستقيمان متوازيين. جيسبر بيان كو vous avez compris هاد شنو باغي نقصد في هاد المرحله هادي. ندوزو دابا لي زون كوريسبوندون، سي لا ميم شوز بالنسبه للزوايا المتناظره، فنفس الشيء بالنسبه للزوايا المتباينين داخليا. يعني si deux droites parallèles sont coupées par une séquente, alors les angles correspondants d'une même paire sont égaux. يعني فإلا شكل لينا جوج المستقيمين اللي هم متوازيين مع واحد القاطع ديالهم زاويتان متناظرتان، مثلا هذه بالأحمر مع هذه، فهادو متناظرين. إذا بما أن هاد جوج المستقيمين متوازيين فخصنا نعرفوا بأنهم مباشرة كنقولوا بأنهما متقايستان. إذا الشرط الكافي واللازم باش يكونوا هاد الزاويتين المتناظرين متقايسين سي كو خص يكونوا هاد المستقيمين متوازيين. إلا ما كانوش متوازيين فبطبيعة الحال هاد الزاوية المتناظرة ما غاديش يكونوا عندنا متقايسين. إذا الشرط باش يكونوا الزاوية المتناظرة متقايسين فبحالهم بحال الزاوية المتباينة خص يكونوا هاد المستقيمين متوازيين. إلا ما كانوش متوازيين فالتقايس ما كيكونش متوفر عندنا. اي دو سي دو لا ميم فاصون بالنسبه لهادو اللي بالزرق حتى هادو فهم متناظران، اذا بما ان هادو المستقيمين متوازيين فهما متقايستان. والعكس ايضا لا بروبريتي او الخاصيه العكسيه سي لا ميم شوز. سي دو droites coupées par une séquence font apparaître des angles correspondants égaux alors ces droites sont parallèles. يعني الا كانوا عندنا جوج المستقيمين ما عرفناهمش كي دايرين وشكلوا لينا مع واحد القاطع جوج الزوايا اللي هما متناظره، فإلا كان دوك الزوايا المتناظره متقايسين فمباشرة كنقولوا باللي دوك المستقيمين اللي كيشكلوهم لينا فهما متوازيين حسب هاد الخاصية العكسية. سي بون. إذا كتطبيق بالنسبة للخاصية ديال الزوايا المتناظرة والزاويتين المتباينين داخليا فهو سي لا بروبريتي اللي شفناها سابقا كونسيرنون لي دو droites parallèles، وشفنا بأن إذا كان مستقيمان متوازيان فإن كل عمودي على أحدهما يكون عموديا على الآخر. فهذيك الخاصية donc si les droites sont parallèles alors toute droite perpendiculaire à l'une est aussi perpendiculaire à l'autre. هذيك الخاصية فإلا بغينا نبرهنوا عليها نستعملوا كبرهان أو نعللوها فتسمى ممكن نستعملوا هذه الخاصية هذه. يعني بما أن هادو متوازيين وهذا المستقيم هذا c'est une droite séquente يعني مستقيم قاطع لهما، فإلا كان عمودي الأول طبيعة الحال فهاد الزاوية مع هادي فهما زاويتان اللي هما متناظرتان، إذا بالضرورة غيكونوا متقايسين لأن هادو متوازيين، وبالتالي حتى هنا غيكون عندنا زاوية قائمة. إذا غنستنتجو بأن هاد لا séquente est aussi perpendiculaire à la deuxième droite et inversement aussi. ومنها أيضا لا بروبريتي الأخرى اللي شفنا بأن si les droites sont perpendiculaires à une même droite à une même troisième أو une même droite alors ils sont parallèles. يعني إذا كان مستقيمان عموديان على نفس المستقيم فإنهما يكونان متوازيين. حتى هي فهي خاصية يمكن لنا نستخرجوها ونستنتجوها انطلاقا من الزاوية المتباينتين داخليا أو الزاوية المتناظرة. إذا هذا فيما يخص هذا الدرس هذا، أتمنى أنكم تفهموه مزيان وبالتوفيق إن شاء الله. دونك أ بلوس.